معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. يا نسوة هلا تزغربنا بأرجاء البلد، يأتي الإمام المنتظر، يأتي الهدى، یأتی المدد. امشب فضای آسمان ها نور باران می شود، دنیا به پاس مولد مهدی گلستان می شود. انس و فلک جن و ملک در محفل میلاد او جمعند و از عرش بر این انوار ریزان می شود. لو لم يكن نور الهدى في الأرض فيما بيننا، سافت بأهل العالم إذ أنه فيها الوتد. يمحو ظلام الظلم، قوموا افرحوا واستبشروا، في غياب الغي وظلماء الدجى يأتي الرشاد. گرد شمع بزم موسد شاپرک برمیزند، در بوستان گل هزاران غنچه خندان می شود. ای که سما از چشمه خورشید نور آورده و صد قاصدت در موج آن از رقص لرزان می شود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. كم زوروا مثل الضباب وزيفوا مثل الزبد، لا شك قد يفنى الزبد والماء يبقى للأبد. كل العدا موتوا بغيظ قد أتى نعم الولد، ولد الهدى فإذا هم كادوا يموتوا من حسد. ترسا و گبر و مسلم و هندو کنندش آرزو، عالم به سودای رخ منجی خرامان می شود. یارب نوای بیدلان در هجر او کوتاه کن، سوزیم در عشق شهیدان ما تابان می شود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. يا نجي سن سيف النور من غد الدجى، غير الحسام المدخر لا نبتغي نحن المدد. وسيملأ الله العلي الأرض من عدل بك، بك لا سواك لم يكن كفوا لك أبدا أحد. شمشیر عدل و داد را چون از میان آرد برون، بنیاد ظلم ظالمان برباد و ویران شود. چون مهر عالم تا به او گیرد نقاب از چهره‌اش، گیتی سراسر محفل آن جان جانان می شود. يا معشر السلام عليك يا حجة الله ودليل إرادته. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. يا نسوة هلا تزغربنا بأرجاء البلد، يأتي الإمام المنتظر، يأتي الهدى، يأتي المدد. امشب فضای آسمان ها نور باران می شود، دنیا به پاس مولد مهدی گلستان می شود. انس و فلک جن و ملک در محفل میلاد او جمعند و از عرش بر این انوار ریزان می شود.
لو لم يكن نور الهدى في الأرض فيما بيننا سافت بأهل العالم إذ أنه فيها الوتد. يمحو ظلام الظلم قوموا افرحوا واستبشروا في غياب الغي وظلماء الدجى يأتي الرشاد. گرد شمع بزم موسک شاپرک برمیزند در بوستان گل هزاران غنچه خندان میشود. ای که سبا از چشمه خورشید نور آورده و صد قاصدت در موج آن از بحث لرزان میشود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. كم زوروا مثل الضباب وزيفوا مثل الزبد لا شك قد يفنى الزبد والماء يبقى للأبد. كل العدا موتوا بغيظ قد أتى نعم الولد. ولد الهدى فإذا هم كادوا يموتوا من حسد. کلسا و گبر و مسلم و هندو کنندش آرزو عالم به سودای رخ منجی خرامان می شود. یارب نوای بیدلان در هجر او کوتاه کن سوزیم در عشق شبیکان ماهتابان می شود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. قم يا نجي سن سيف النور من غد الدجى غير الحسام المدخر لا نبتغي نحن المدى. وسيملأ الله العلي الأرض من عدل بك لا سواك لم يكن كفوا لك أبدا أحد. شمشیر عدل و داد را چون از میان آرد برون بنیاد ظلم ظالمان برباد و ویران شود. چون مهر عالم تا به او گیرد نقاب از چهره‌اش گیتی سراسر محفل آن جان جانان می شود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. يا نسوة هلا تزغربنا بأرجاء البلد يأتي الإمام المنتظر يأتي الهدى يأتي المدد. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. يا نسوة هلا تزغربنا بأرجاء البلد يأتي الإمام المنتظر يأتي الهدى يأتي المدد. امشب فضای آسمان ها نور باران می شود. دنیا به پاس مولد مهدی گلستان می شود. انس و فلک جن و ملک در محفل میلاد او جمعند و از عرش بر این انوار میزان می شود. لو لم يكن نور الهدى في الأرض فيما بيننا سافت بأهل العالم إذ أنه فيها الوتد. يمحو ظلام الظلم قوموا افرحوا واستبشروا في غير
الدنيا بالغي وظلماء الدجى يأتي الرشاد. گرد شمع بزم ما صد شاپرک برمیزند، در بوستان گل هزاران غنچه خندان میشود. ای که صبا از چشمه خورشید نور آورده و صد قاصدت در موج آن از رقص لرزان میشود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. كم زوروا مثل الضباب وزيفوا مثل الزبد، لا شك قد يفنى الزبد والماء يبقى للأبد. كل العدا موتوا بغيظ قد أتى نعم الولد. ولد الهدى فإذا هم كادوا يموتوا من حسد. کلسا و گبر و مسلم و هندو کنندش آرزو، عالم به سودای رخ منجی خرامان می شود. یارب نوای بیدلان در هجر رو کوتاه کن، سوزیم در عشق شبی کن ما تابان می شود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. قم يا نجي سل سيف النور من غد الدجى، غير الحسام المدخر لا نبتغي نحن المدد. وسيملأ الله العلي الأرض من عدل بك لا سواك، لم يكن كفوا لك أبدا أحد. شمشیر عدل و داد را چون از میان آرد برون، بنیاد ظلم ظالمان برباد و ویران شود. چون مهر عالم تا به او گیرد نقاب از چهره‌اش، گیتی سراسر محفل آن جان جانان می شود. يا معشر الدنيا لكم بشرى من الله الصمد، شعبان يأتي موسم الأفراح منا بالرصد. يا نسوة هلا تزغربنا بأرجاء البلد، يأتي الإمام المنتظر يأتي الهدى يأتي المدد. شعب الأقصى عم بيدافع عن أرضه بحجر وسكين، مهما العدل طول غيابه والظلم بيحكم بسنين. شمس الحرية رح تشرق فوق تلالك يا فلسطين. شعب الأقصى عم بيدافع عن أرضه بحجر وسكين، مهما العدل طول غيابه والظلم بيحكم بسنين. شمس الحرية رح تشرق فوق تلالك يا فلسطين. رح تشرق شمس الحرية ونبقى نحن المنتصرين، ورح بتزول الصهيونية ويبقى علمك يا فلسطين. رح تشرق شمس الحرية ونبقى نحن المنتصرين، ورح بتزول الصهيونية ويبقى علمك يا فلسطين. شعب الأقصى عم بيدافع عن أرضه بحجر وسكين، مهما العدل طول غيابه والظلم بيحكم بسنين. شمس الحرية رح تشرق فوق تلالك يا فلسطين. شعب الأقصى عم بيدافع عن أرضه بحجر وسكين، مهما العدل طول غيابه والظلم بيحكم بسنين. شمس الحرية رح تشرق فوق تلالك يا فلسطين. رح تشرق شمس الحرية ونبقى نحن المنتصرين، ورح بتزول الصهيونية ويبقى علمك يا فلسطين. رح تشرق شمس الحرية ونبقى نحن